حابة تكون موجودة في مصر؟ حضرتك كنت متخيلة الصورة هتطلع كده او بالالوان الطبيعية؟ حضرتك كنت متخيله هيطلع كده او ممكن حضرتك تدوقه ومفيش اي طعم ولا فيه اي حاجة؟ هنحط سكر وكده عادي؟ يعني تعايش عادي جدا. حابب الموضوع ده يبقى موجود في كل الكافيهات؟ يعني ايه رأيك في الجودة بتاعته؟ عجباني. جميل جديدة ونفس بتاعت الصورة الصورة كلها بجد زي ما هي نفسك تبقى منتشر في كل مصر. أول مرة اشرب عمرو ولا ايه؟ ايوه ممكن تشربوا بعض. اشرب اصدقائك. بصراحة أنا ليه بحسبه بيهرج. حضرتك كنت متخيل الصورة هتطلع كده بالكواليتي ولا؟ خالص لا، أنا ما كنتش عارف إن أنا ممكن نشتغل ألوان أصلا خالص. لا مثلا دي اول دي كمان بتتعمل حضرتك على الايس كريم، على الكب كيك، على الكوكيز، على اكتر من حاجة ممكن تشربها حلويات بالصورة. كمان معينة كده. على السويت، على الحاجات دي. حاطين لكم معاكم صورة نصوركم صورة. استمتعوا بمشروبكم وجود لك. ايه رأيك فيها؟ اشربي نفسك. عجبك الفكرة؟ نفسك تبقى موجودة على طول؟ توقعك كان ايه قبل وتوقعك ايه دلوقتي او انطباعك ايه دلوقتي؟ لا مش متخيل انها تطلع كده بصراحة، يعني حتى very clear، يعني كنت متخيل انها تطلع faded، طلع clear اكنك لازق ورقة بس لازق صورة. How do you think of it this time? Is it? Now you can imagine. Now you saw yourself? Enjoy it. Tell me please, what do you think? ايه رأي حضرتك؟ إيه رأيك؟ قول لي رأيك عشان أكيد جديد، شيء جديد، فكرة جديدة، مبسوط، حلو يعني؟ إيزي خلاص هنوديك. قول لي رأيك، قول لي ايه رأيك؟ قول لي ايه رأيك؟ You can have your cookies by the way. Thank you so much. Yes.